Salade مذاق مغاير، واحد le goût يا سلام، وريجيم وصحية 100%. كي كتلاحظوا، خديت شوية ديال la salade، الخس ولا اي حاجة متوفرة عندكم، شوية ديال tomates cerises، غادي نزيد شوية ديال الحمص poché، يعني مسلوق، وشوية ديال الحامض، jus de citron، والربيع haché، coriandre، شوية ديال ال persil و huile d'olive، زيت الزيتون. غادي ناخذ شوية ديال الزيتون بلدي، غادي نحيد ليه العظم ديالو، وحتى هو غادي نديرو في la salade، راه كطلع salade يا سلام. وفي الاخير من الفوق كنزيد شوية ديال ال fromage blanc اللي هو فروماج طبيعي. وبالصحه والعافيه، salade ناضيه، صيفية وصحيه، جربوها وردوا عليا في les commentaires، وبالصحه والعافيه.